طيب في قصيد نص يعني جديد وفيه يعني جزء من الغزل يعني عشان نرضي بس الشباب. يقول: عندك كلام وفي عيونك مشاريه، على نحيل ذاهب ذيهبانه، وجل صويب مسلوعات لياليه، يقطف مزاهير الندم في بنانه، عيت تضحكها السنين وتبكيه، إلا على حسب الثقة والميانة، أما أنها أصلف من زمان غدر فيه، ولا أنها أوفى من ليالي زمانه، يمورد صدري مهالك مضاميه، ومجرد صبري ثواني طمانه، تنشد عيوني عنك وأقول شوفيه، بين اجتماع الشوف به وغديانه، حلم يراودني من التيه للتيه، فج الضلوع وقال هذا مكانه، اللي يا درج سرح الحكي بين شافيه، أبراي لله من تبجح ثمانه، واللي أتمنى قحويانه بختريه، ميل بختريه على قحويانه، عينت قلبي موصفوا لك حراويه، يا كيف ضيعته وهو مع كمانه، لومك على اللي سلم أهلك بياديه، وهو عليه وفي يده خيزرانه، متغانم من عمره ومتزاهد فيه، ما تسمع إلا جوضته ونهتانه، مالك على مثله كلام مشاريه، صب صويب وذاهب ذهبانه. سلامتك. الله، صح لسانك شاعرنا. كلمة.